واحد الفيديو قصير كنت وعدت به الاخوة المقدمين على علاقة بال site ديال كنوبس الجديد، كيفاش يقدروا يفتحوا الحساب ديالهم. واليوم جات الفرصة ان شاء الله باش ندير لهم هذا الفيديو. السلام عليكم، تحية طيبة من جديد. معكم العروسي عبد الرحيم، مندوب بالجمع العام التعاضديه الاحتياط الاجتماعي للسككيين. الفيديو كيف قلت في المدخل خاص بالاخوة المقدمين ديال المجال الحضاري. الفيديو غيكون قصير ونشرح لكم فيه كيفاش ديروا تفتحوا ال compte ديالكم في ال site الجديد ديال كنوبس. كتعرفوا انكم عندكم كنوبس، الاخوة اعوان السلطة في المجال القروي عندهم وفا assurances هي اللي كدير لهم التغطية الصحية، وانتم في المجال الحضاري عندكم كنوبس تغطيه صحية اجباريه، وعندكم تعاضديه، كاين اللي عنده الانفام وكاين اللي عنده MG PAPA. هذا غير تذكير بالسياق ديال الانتماء ديالكم. نتوما اللي في المجال الحضاري المقدم الشيخ والعريفه، مني تلقات كنوبس داك ال site الجديد ديالها وبغيتو تدخلوا ليه، لقيتو مشكل في رقم التاجير، ما عندكمش داك رقم التاجير، numéro ديال ال SOM ولا PPR ما عندكم، فبالتالي لقيتو مشكل. كانت تبعت حالات مع بعض الاخوة بطرقهم راهم لجؤوا لكنوبس وقدروا انهم يحلوا المشكل. حتى نتوما اليوم هذا هو الحل اللي جايب لكم. عندكم اربعة الحلول باش غادي تاخذوا هذاك الرقم اللي معرقل لكم هذه القضية تاع تفتحوا حسابكم في ال site ديال كنوبس. هاد اربعة الحلول شنو هي؟ وهي انه تقدر تتصل بكنوبس عبر الهاتف، مركز النداء، الرقم الهاتفي اتصلوا بهذا. راه غتصل، انا غنعطيكم في الاخر شنو غادي ديروا. المهم غنعطيكم دابا الاساليب ديال كيفاش تواصلوا معاهم. الاولى هي هذه. الثانية، الكنوبس راه عندهم واحد الصفحة رسمية كاينه في الفيسبوك، تقدر ترسل لهم رسالة في الصفحة الرسمية ديالهم في الفيسبوك وغادي يتجاوبوا معاك، ولكن بالطريقة الصحيحة. الثالثة وهو ايميل ديال هذا مركز النداء. هذا مركز النداء راه نقدروا نتصلوا به، كيف نقدروا نصيفطوا ليه ايميل وغادي يتجاوب معنا. الرابعة وهي المندوبيات الجهوية ديال كنوبس. الا كاين شي واحد مقدم في مدينة كبيرة وكذا بحال مثلا كازا، الرباط، اكادير، راه كاين العديد من الفروع ديال كنوبس. غنخلي لكم واحد التصويره فيها الفروع ديالهم، تقدروا تمشوا عندهم تما المندوبيه الجهوية وغادي تعرفوا بروسكم، وغادي نعطوكم هذيك الساعة هذاك الرقم ديالكم اللي غادي تجوا تدخلوا به وتفتحوا الحساب ديالكم. كيفاش تواصل في هاد اربعة الطرق؟ شنو هو اهم شيء في القضية؟ اهم شيء هو ان يكون اللي غادي ياخذ ديك الرقم هو صاحبه. فباش يعرفوا انك صاحبه، الا كنتي غتكتب مثلا ايميل او لا غتصل ولا كذا، كيخصك تعرف براسك. اعطي la carte nationale، اعطي la carte كنوبس اللي عندك، اعطي معلومات كافيه وشافيه عليك. الا غتصيفط مثلا ايميل زيد كتب انني الحامل رقم البطاقة الوطنية كذا كذا، عندي كذا كذا، وزيدهم هذوك التصويرات في الايميل. الا هضرتي معاهم في التليفون راه غادي يتاكدوا منك من خلال غيسالوك على بعض الاشياء اللي غادي تجاوبهم عليها. مشيتي للمندوبيات الجهوية، دي معاك la carte nationale ديالك، راه غت présenta غيشوف la carte ويشوفك. donc عرفوهم بكم قانونيا، وانتم راه الحمد لله راه ناس ديال القانون، راه غتعرفوا هذه المسائل هذه. donc هادشي كامل اللي غديروا علاش؟ باش تاخذوا فقط هذاك الرقم اللي بيه غادي تجوا تفتحوا حسابكم. ففاش تاخذوا ذاك الرقم وتجيو، ما غاديش نعاود معاه زعما ندير فيديو نطولوا بزاف ونهضر، لا، déjà درت فيديو وقلت اسهل طريقه ممكنة وقلت فيه الباب الثاني باش تقدروا تنشئوا حسابكم. اللي ناكد لكم عليه وركزوا معايا مزيان، الايميل اللي غتخدموا به باش تفتحوا الكنوبس، الحساب ديالكم ديال كنوبس، عقلوا عليه مزيان. ما تفتح بالايميل الا لما كان عندك mot de passe ديال هذاك الايميل، باش وقت ما بغيتي ترجع ليه ترجع ليه، لان اهم نقطة في الحساب ديال كنوبس هي الايميل. الا مشى لك الايميل راه غيولي عندك مشكل. فبالتالي مني غتبدا هاد الاجراءات اللي كاينه في الفيديو، هو غنخلي لكم الرابط ديالو في اخر الحلقة، ورك عليه وغتمشي للفيديو تلقاه في صندوق الوصف، وها هو فينا هو، دخل الفيديو وغتقدر تفتح حسابك ان شاء الله. فاتمنى نكون نجحت انني نقرب لكم ونحل لكم واحد من اكبر المشاكل اللي لقاوها الاخوة ديال الاعوان السلطة في هذا المجال ديال انهم يحلوا ال compte ديالهم ديال كنوبس. الا كانت شي حاجة ما واضحاش، لقيتو شي مشكل، تعاليق هنا او لا التعليق في ذاك الفيديو تا هو ديال كيفاش تحل حسابك، وراه ان شاء الله نحاول نجاوبكم، راه كنجاوب جميع التعاليق في اليوتيوب. تحية عالية لكم جميعا.